ما شاء الله، شوف يا سلام. واضح المنظر ما يلزم شرح. تبارك الله، شوف الطراوة، طراوة العجينة ولا أروع. أسعد الله أوقاتكم يا أحلى مشتركين في اليوتيوب. صورت بحلقة سابقة لحم بعجين الأحمر، واللي يعتمد بشكل أساسي على الخضروات اللي منها الطماطم والبصل ودبس الرمان. اليوم إن شاء الله راح نصور لحم بعجين الأسود. قبل ما نبدأ خلونا نصلي على النبي ونسمي بسم الله. أول حاجة راح نجهز العجين، وعجين اللحم بعجين جدا سهل، اللي هو طحين ومي وملعقة ملح. بإذن الله راح يكون لحم بعجين طري والعجينة رقيقة، ومثل اللي نعمله في المطاعم بس راح يكون في فرن البيت. أول حاجة في عندنا كيلو من الطحين متعدد الاستعمالات، نزله بالعجانة. في عندنا هون شوية ملح تقريبا نصف ملعقة. في عندنا كوب من المي الدافي، وإذا احتجنا راح نزيد من المي على حسب العجينة. راح أضيف شوي من المي الدافي فوق العجين لحتى تتماسك معنا العجينة وأشوف طراوتها. عجينة اللحم بعجين عجينة قاسية ما هي طرية. أضيف ربع ثاني. إذن حطينا إلى الآن كاسة ونصف أو كوب ونصف. وأول ما تماسكت معنا العجينة أعطيها على أعلى سرعة. طبعا نقدر نستخدم الإيد، لكن إذا موجودة العجانة ليش هالتعب؟ حاليا أعطيها على أعلى سرعة لمدة 5 دقائق. ليه؟ علشان يتفاعل الجلوتين ويعطينا المطة اللي نريدها. وبعد ما نريح العجينة مدة تقريبا ربع ساعة، نصف ساعة، ساعة، ما عندك مشكلة، يصير يمد العجين معانا وما يرجع. بدون الراحة تمد العجين راح يرجع. حاليا هذه بعد 5 دقائق تقريبا. لاحظوا شلون العجينة ناعمة بس وقت قاسية، ما هي طرية. هاي عجينة اللحم بعجين. حاليا راح اتركها ترتاح لمدة 10 دقائق، بعدين اقسمها لاقراص. نجهز حاليا حشوة اللحم بعجين. في عندي هنا كيلو من اللحمة، تقريبا نسبة الدهن فيه 300 غرام، يعني 700 غرام لحمة حمراء، 300 دهن. في عندي هنا بصل، عملت تقريبا كيلو لحمة، كيلو بصل. تريد تقلل على راحتك، هذا الشيء راجع لك. حط لك مثلا نص كيلو على كيلو لحمة كافية. ننزل البصل، طبعا فرمته على الناعم، أنعم درجة، أنزله مباشرة على اللحم. أنزل عليه تقريبا 4 ملاعق إلى 5 من الطحينة. في عندنا هنا ربع كوب تقريبا دبس رمان، نصف ملعقة من الفلفل الأسود، نصف ملعقة من البابريكا، نزيدها شوي. في عندي نصف ملعقة من التوابل المشكلة، هذا الشيء حسب الرغبة. كل كيلو من اللحم يتحمل ملعقة كبيرة من الملح، تقريبا تطلع 30 غرام. وننزل عليه من الزبادي تقريبا 3 ملاعق كبار، علبة من الصغار كافية. وخلط المكونات كلها مع بعض. وما يمنع ندلعها بشوي صنوبر، شوية ها، مو كثير، شوي. الله، خطيرة، لحمة على الكيف. نغطيها حاليا وننتقل لمرحلة تقسيم العجين. وهاي عجينتنا بعد ما ارتاحت نقسمها حاليا تقريبا 50 غرام من العجين. ممكن نلفها بهذا الشكل يطلع معنا القرص.
الشكل. بعد ما خلصنا تقريصها اغطيها، انا احب اغطيها يكون القماشه مرطبه شوي، تظل العجينه رطبه، وراح اريحها لمده ربع ساعه الى نصف ساعه. حاليا بعد تقريبا ربع ساعه راح نعمل اختبار العجين، هل العجين جاهز حاليا انه ينمد او لا. نسحب بس قطعه من العجين، ننتظر عليها هل ترجع ولا تظل مثل ما هي. عجينتنا حاليا جاهزه وبالتمام. شوي طحين على السطح، ناخذ قرص العجين ونمده اول شيء بايدنا هذا الشكل، نريحه هذا الشكل علشان لما نفتحه بالشوك ما يطلع شيء طويل وشيء قصير. خلاص خليناه احنا دائري حاليا، تمام. بالشوبك وحده ناخذه على جنب على الجهه الثانيه، قد ما تريده راح ينمد معاك لانه ريحته وانت حفزت الجلوتين. على كيفكم، حتى بالامكان تمده، لسه تمده بايدك ما عندك مشكله، ينمد بالايد وبكل راحه. قرص لحم بعجين على الكيف، قرص ثاني، على كيفكم. طبعا شعلت على الفرن تقريبا صار له ربع ساعه. خلني اشرح لكم شلون العمليه علشان يكون مثل الفران تبع المطاعم، الفران تبع المخابز. تعرف انا حطيت الصينيه تقريبا القسم العلوي، فاترك مجال لي انزل الاقراص العجين. حاليا مشغل النار اللي فوق ومشغل النار اللي تحت. اريد الصاجه هاي تسخن، فلما انزل العجينه عليها تسويها من تحت، وبنفس الوقت النار شغاله من فوق واضحه، راح تسوي اللحمه. وبهذا الشكل هاي ما اطلعها بالملعقه او بالشوكه، اطلع وادخل اقراص اللحم بعجين. انزلها في الوسط هذا الشكل وامدها، احاول امدها حتى على الاطراف باصبعي هذا، احمي اللحم انه يطلع لبرا هذا الشكل. اريدها تكون المسافه بين اللحمه واخر العجين قليله علشان ما يتحمص زياده الخبز من الاطراف. هذا الشكل سهله جدا جدا، والله ريحه اللحمه يعني قبل ما تخبزها ظاهره ما شاء الله. وهذا القرص جاهز وعلى الفرن مباشره على طول مباشره. وبهاي العمليه قرص ورا الثاني اعمل اللحم بعجين. هذا القرص اللي جهزناه في البدايه، ولا اسهل من هيك. نعبي الفراغات، في فراغ هون نضرب هون، في فراغ هون نضرب هون، وهكذا لحد ما يمتلي معانا القرص كامل. احتجنا شوي لحم ننزله على طول، ولا اسهل من هيك. فتحنا الفرن السلام.
يا سلام، شلون شي فاخر من الآخر. الله. نطلع أول برص، شوف من تحت التحميرة اللي من تحت. أنا أحب لا طلعتها أنزلها بقدر، القدر يحافظ عليها ويخليها طرية. وهذا القرص الثاني ما شاء الله على الفرن. وهكذا لحد ما نخلص كل الكمية. شوفوا لي الشوفة، يا سلام، الله الله. وهاي نتيجتنا النهائية ما شاء الله تبارك الله، شي فخامة والريحة صراحة تاخذ العقل. شوف تبارك الله، طراوة بالعجين، شوف طرية ما أحلاها، والنكهة رهيبة. طبعا دقت حوالي 6-7 أقراص بين ما صارت كلها. على العموم أتمنى تكون حلقة اليوم نالت على إعجابكم. لا تنسوني من دعمكم بالضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة، وأهلا وسهلا بأحلى مشتركين، حياكم الله.